بنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحيحتكم مزيانه نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غن partager معكم la commande ديال شهر 4. واخا تعطلت بزاف البنات، تعطلت عليا la commande. كان عندي واحد الغلط، كانت بلوكات ليا الرقم فاش كيتواصلوا معايا اوريفلام، ودابا هذا رجعته، هاد عاوتاني هاد استلمتها اليوم، هاد جاتني وغن partager ها معكم. والمشكلة البنات انها كلها ديال الكليانات، يعني طالبين ليا الناس فيها les produits ماشي ديالتي الشخصية، يعني هادشي كامل بغاوه الناس، وهذا هو المشكل فاش طحت. ولكن الحمد لله كلياناتي كيعرفوني، يعني صبروا عليا بزاف. وهادي عرفتي، واليوم جريت، اليوم عرفتي كنت في بلاصة عيط ليا livreur قال لي نجي لي جيبها، المهم قلت ليه حطها ليا في الامانة، مشيت ليها وجيت كنجري لبنتي وكان الصهد الحرارة. غتشوفوني هنا البنات فرحانة بزاف بحال اول مرة غنحل ال commande، وهذا الاحساس عندي دائما في اي commande كنحلها، واخا كنكونوا عارفين اش فيها، ولكن سبحان الله عزيز علينا حنا النساء نحلو هكا بحال هاد الهدايا. هنايا الكتالوج ديال شهر 5 غزال البنات تن partager ه معكم. وهنا ال facture كما قلت لكم دائما مهمة باش تراجعوا ال commande ونعرفوا المصداقية ونعرفوا فلوسنا حتى هي فين مشات. هنايا شتو commande راه جمعتها في بوشيطه، ودابا غن partager ها معكم باذن الله. غنبدا باول حاجة خداتها من عندي ماما، هذا ديال الوالدة، شامبو تيعجبها تاع ميلك دهاني تاع العسل غزال. الناس اللي عندهم شعرهم ناشف وفيه التقصف زوين، وحتى الناس اللي كيصبغوا شعرهم راه زوين هذا البنات، راه كيخلي الشعر حريري، يعني كاع الا بغيتي تستعمليه الشامبو ما ديريش démêlant غزال. ثاني حاجة عندي هذا القلم راه خديت منه كمية غن partager معكم، هي هذا بقاو عندي شي جوج كلهم تا هما تباعوا ما شاء الله، commande اللي زوينة وتباعت. هنايا عندي هذا ال crayon ان شاء الله الحد غادي يعني نفرق على الناس، بزاف الناس خدامين الحد كنفرق produit ات عليهم. صافي هنايا les sticks، هاد les sticks راه مشاو زوينين البنات، خذوهم واعرين. باي باي ريحه العرق. كل وحده تن partager معكم شي فيديو، كل وحده ولاش تطلق غزالين او غادي تستعملوهم وغادي يعجبوكم عن تجربه البنات، خصوصا هاد الموف والغوزيه انا تيعجبوني بزاف. هنايا خديت سبراي لماما، ماما ما كتبغيش les sticks، كتبغي سبراي هكا. زوينة، كان في التخفيض في العروض ديال 50 نقطة، خديتها استفدت منها. صافي هنايا راه les sticks خديت منهم شي 9 كاملهم تبارك الله تباعوا. les gels douche حتى هما خديت هذاك ال mangue وهذا ال fraise، وعندي هنايا ديال الاناناس حتى هذا زوين البنات، هذا المفضل ديالي رائع البنات، ساعات تباعوا كاملين تبارك الله. بقى ليا لا بقى ليا هذا ديال ال mangue واللي بقى غادي ناخذ يمكن راسي هذه ستيكه حتى هي. صافي هنايا ن partager معكم هذا écran البنات، فيه 30 مليل اوبتيماس، كنصح به الناس تاع البشرة الجافه، غزاله البنات رائع تيعطيك ترطيب. وهنايا l'écran ديال نوفيج بلوس اختي اللي باغا تهلا نيت في راسها، كيحارب لك التجاعيد والمشاكل تاع البشرة ويعني وهذا والتنشوفيه تاع البشرة رائع بزاف الاستعمالات فيه، وفيه فوق 50 راه البنات، وهو تا هو 30 مليل زوين صغير ولكن رائع. المهم الكليانه ديالي اللي خرجت ليها راه عجبها بزاف بزاف بزاف، وتا ماما كتستعمل هذا نوفيج بلوس زوين. هنايا البنات هذاك الشهر ما استفدتش انا من VIP. كان فيه عطور بارفانات، واستفدت من ميس جورداني هادي البنات. راه انا حاطه واحد العرض ديال 3 jours فيه برومو على les parfums، وهذا ال VIP ديال هاد الشهر Love Position واعرة البنات. هاد البارفان بحب الملوك، الناس اللي كيبغيو les parfums حلوين و cute و sexy، غزاله واعرة هادي. هنايا البنات استفدت من هاد المعجون تاع الاسنان، ومازال طلبوه ليا مازال الناس، حيتاش فيه واحد التخفيض زوين هاد الشهر، وفيه cadeau كتستافدي من شيتا تاع السنان فابور الا خديتيه هذا، وبالنكهه ديال الفريزه البنات زوين، ما تخافوش زعما الا صرتوه الوليدات يضرهم في الكريشه، لا. هنايا البنات عندي هاد Big Lash واعرة خطيرة، هاد الماسكارا فنه بحال ملصقه الرميشات واعرين البنات. وفي ال pack تاع التوصيل خديت هاد المنتوج، هاد جيل منظف ديال الاطفال ديال الرجال البنات واعر. حتى ن partager معكم واحد الوصفة غزاله كنستعملها بنات. ما تنسونيش من commentaire، واشتركوا معايا في القناة، وخليوا ليا شي commentaire زوين، وديروا j'aime و partagez. وبالنسبة اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، غنخلي الرقم ديالي، خصوصا الناس ديال مراكش ولا خارج مراكش، راه ال commande تجيكم فابور طلبه بالدار. ومرحبا بكم في القناة ديال Vlog Fati Style، مرحبا بكم.